من خلال تكليفي بهذه المهمة. أتوجه بشكر خالص وبتقدير إلى المرجعية الرشيدة لدورها الأبوي والتوجيهي لكافة أبناء وطننا العزيز، وكذلك جميع القوى الروحية، وعلى الأخص في هذه المرحلة المفصلية من تاريخ العراق. أحيي بتقدير وإجلال الشهداء المتظاهرين السلميين الذين سقطوا في ساحات التظاهر وطلب الإصلاح، وأحيي معهم الشهداء من قواتنا الأمنية الذين ضحوا بأرواحهم دفاعا عن حق التظاهر وأمان المتظاهرين. كل أمل وعزم على أن نفي الدماء الزكية حقها، وذلك بالشروع الجاد ببناء دولة المواطنة والمؤسسات، دولة العدل والحرية والرفاه والسلام. إن هذا التكليف يضع على عاتقي مسؤولية تاريخية كبيرة، لذا أعاهد الله وأعاهد الشعب العراقي الكريم بأن أسعى بكل ما أملك من إمكانيات لخدمة هذا البلد، وأعدهم بأن دماء الشهداء من المتظاهرين والقوى الأمنية لن تذهب سدى، وسيحاسب المعتدون والمجرمون ويقدمون للقضاء لنيل جزائهم العادل. سلاح الدولة لن يحمل ضد الشعب، سلاح الدولة لحماية الشعب وصيانة الحدود وتعزيز الكرامة الوطنية، حيث أؤكد هنا الحرص الشديد على متابعة ملفات التحقيق في أحداث التظاهرات ومحاسبة المسؤولين عن العنف ضد المتظاهرين السلميين وضد القوات الأمنية والمتسببين بأحداث تخريب وتدمير الممتلكات العامة والخاصة. أتعهد بمشيئة الله وبمساندتكم بتشكيل حكومة بعيدا عن المحاصصة الطائفية والحزبية والفئوية الضيقة، وتكون ممثلة لكافة الأطياف والثقافات المتنوعة للعراقيين، وألتزم بإشراك الكفؤين من أبناء وبنات شعبنا في تشكيلة الحكومة. أعاهد الشعب على أن لا أقبل بفرض أي مرشح من قبل القوى السياسية، وإذا ما تعرضت إلى الضغوط فسأصارحكم بذلك بكل وضوح. وأؤكد الحرص على تشكيل فريق استشاري في مكتب رئيس الوزراء بمشاركة ممثلين من حراك المتظاهرين السلميين. وهنا أشير إلى ضرورة أن يستمر التظاهر السلمي الداعم للإصلاح حتى تتحقق المطالب المشروعة وتباشر الدولة بالعمل الإصلاحي الجاد فعلا. أتعهد بالعمل الحثيث من أجل التهيئة لإجراء انتخابات مبكرة، وذلك بالتشاور مع الجهات ذات الصلة بما فيها المفوضية العليا المستقلة للانتخابات والأمم المتحدة، وحسب الآليات الدستورية والقوانين النافذة. وأتعهد بحماية العملية الانتخابية والوقوف ضد أي تدخل قد يؤثر على سلامة ونزاهة وشفافية نتائجها، وبما يعيد ثقة الجمهور فيها. كما أؤكد الالتزام بتوفير أكبر قدر من فرص العمل للمواطنين من خلال البدء بمشاريع تنموية وصناعية وإنتاجية وسكنية، وإحداث نهضة استثمارية، ووضع الأسس لتغيير منهج الاقتصاد الريعي إلى اقتصاد استثماري بعيدا عن الاعتماد الكامل على موارد النفط. وأتعهد بالعمل الجاد على محاربة الفساد المتفشي وضمان حل اللجان الاقتصادية للفصائل السياسية وغيرها، وإحالة ملفات الفساد من دون تأخير إلى القضاء. وأتعهد بتحقيق الأمن والأمان لكافة أبناء الشعب وحصر السلاح بيد الدولة، وأن لا سلطة فوق سلطة القانون. وأتعهد بحماية المتظاهرين السلميين وإطلاق سراح المعتقلين الأبرياء وفقا للدستور والقانون، والتنسيق مع السلطة القضائية، والامتناع عن استخدام الذخيرة الحية، وحظر إساءة استخدام الأسلحة غير الفتاكة مثل عبوات الغاز المسيل للدموع. وكذلك أتعهد بحماية العراق من أي تدخل خارجي، وأعمل أن لا أسمح بأن يكون العراق ساحة لتصفية الحسابات والصراعات، متمنيا بهذا الصدد من المجتمع الدولي والإقليمي أن يكون عونا للعراق
في هذه المرحلة الحساسة، باعتبار أن أمن العراق من أمن المنطقة والعالم بأسره.